بخير العباد الكل. اليوم دهالي je me suis connectée un tout petit peu en retard سامحوني. عندي العشرة دقيقتين. بون ديمانش للي نساو l'ordre متاع الايامات. اليوم يظهرلي عنا 7 ايام بالضبط من اللي بدا الكونفينمون توتال. Donc on est à notre 7e séance. Et voilà, donc نستناكم تخلطوا عليا في اللايف et je vous dis à tout de suite. Bonjour, bonjour. Bonjour Ansa. Alors كان تعرفوا لي فما عباد qui peuvent être intéressés تنجموا تاجيوهم en message ولا تبارتاجيو لهم le lien. Bonjour ma belle reine de Saba. Bonjour Farah. توا نولي نعمل عليكم نتوما باش تعطيوني دي فيدباك عاد باش كان فما حاجة ماهيش قاعدة تمشي كما يلزم تعاونوني باش نحسن. صباح خير, je vois qu'il y a encore du monde qui nous rejoint. Bonjour Hasna, Salma, bonjour tout le monde. Alors sans plus tarder باش نبداو السيانس نتاعنا باش نجمو نحترموا الوقت وسورتو العباد اللي خلطوا معناتها d'une manière ponctuelle. Ou en même temps نعاود ديما نعمل un nouveau cadrage, un petit cadrage للعباد اللي يمكن أول مرة يحضروا معنا باش يفهموا شنو قاعدين نعملوا عنا جمعة. Donc l'idée c'est de profiter من الحجر الصحي التام هذايا من الconfinement total pour une prise de recul, pour une auto-introspection باش واحد يشوف روحه وين se situe par rapport لحياته. اسكو قاعد يعيش في الحياة اللي يتصورها باهية اللي هو est-ce qu'il est en train d'exprimer في حياته في les domaines de vie la mission de vie متاعو, à quel point il est satisfait ولا لا, ou qu'est-ce qu'il peut changer. Bien sûr هذا الكل مش باش معناتها je ne peux pas vous promettre ولا vous garantir. صباح الخير لطفي, مرحبا بك. je ne peux pas vous garantir يعني اللي كي تشوفوا سيانس معايا راهو باش توريو عباد اخرين. لا الفكرة اني على خاطر en tant que personne, en tant que coach تعديت بان chemin اللي خلاني يمكن je développe des croyances و je développe une attitude اللي خلتني نتعامل بطريقة ارتاح مع الدنيا, ارتاح في العلاقات, bien que ديما فما des défis. مخير ألفا. donc اللي اكتسبته الفكرة متاعي اني فوالا معناتها la mission de vie متاعي c'est vraiment d'accompagner les gens à éclairer leur propre chemin. مش انا je l'éclaire, هما ils l'éclairent وحدهم, à grandir en éveil et en conscience باش ينجموا يكونوا ils développent leurs propres outils باش ينجموا يكونوا des croyances جدد plus utiles اليوم بالنسبة ليهم باش ينجموا يعيشوا حياة أرتاح. أنا نعيشوا حياة مرتاحة وإلا أنا نعملوا une démarche de développement personnel بربي هذا خممت فيها المرة اللي فاتت وأنا اور لايف دونك نحب نقولها لكم. راهو هذا ما يعنيش اللي باش تولي عنا une vie parfaite. راهو مش معناتها وقت اللي أنا باش نولي aligné مع روحي راني باش نقعد ديما dans l'alignement. لا هو c'est un mouvement. ما قلنا le changement il est constant. C'est un mouvement de va-et-vient. يعني un coup une situation تخليني نتقلق
après selon le niveau de conscience نتاعي باش نحاول نفهم qu'est-ce qui se passe باش نعاود نرجع لك l'alignement هذاك حتى تعاود ترجع une autre situation. يعني انا pour l'anecdote اليوم باش نحكيو على ليغو كما قلت لكم. قبل معناتها كنت نستخيل اللي فوالا معناتها وقت اللي حاجه باش نصلح في حاجه سي بون سي اون هيستوار كلوتوري ويلزمك هاو معناتها ديما ما نعاودش نرجع لها الحكايه هذيك الوغ سي با فري. دونك احنا اللي قاعدين نحكيو فيه باش نجمو نكونوا مرتاحين. بونجور ما بيل لاميا ميرسي ديت لا ما شيري. باش نجمو نكونوا مرتاحين الفكره اللي انا اقترحتها معناتها انا شفتوا لي قومه هاو بدينا من تو. الفكره اللي اقترحتها هي ان نكونوا وهي مش من عندي انا لكن حاجه معناتها متواجده من قبل وانا اكتشفتها وملي اكتشفتها وطبقتها حسيت اللي هي بالحق تنفع. دونك سي بور سا كو جو فو بارطاجي سا افيك فو. دونك قلنا باش واحد يكون قد ما الواحد يقرب لروحو الميسيون دو في نتاعو سون سوا فيريتابل قد ما يكون مرتاح. وقلنا علاش احنا ما نجموش نقربوا اي بان على خاطر سكون ابل بونجور سيمون سكون ابل tous les freins tous les blocages اللي هما يخليونا ما نكونوش على طبيعتنا. وهذا شفناه في ان لايف بريسيدون. دايوغ برشا قاعدين يقولوا لي خساره اون با فيو لي لايف الكلهم موجودين sur la page راهو je les ai partagés donc vous pouvez les revisionner. merci Lamia. دونك نعاود نرجع بيكم اللي احنا قلت البارح حكينا على لي فالور البارح حكينا على بليسيور دانفونس اليوم باش نحكيو على ليغو. شنو هو هالايغو هذا النفس بالعربي؟ ليغو مش لعبه الليغو بيان سور ايغو او جي او هو النفس نتاعنا اللي حكينا عليه هو النفس والا الروح ليغو والا لام. ليغو في تصوري انا هو لابوات نوار نتاعنا اللي تولدنا به. يعني سي ان بروغرام كيما مع ليماج دان اورديناتور باغ اكزومبل فيه حاجه ان بروغرام سوفت اللي هو ما ينجمش يخدم بلاش بيه ما il peut pas fonctionner. c'est un programme exécutable اللي on doit faire avec ماهوش فيروس لكن ينجم يولي ان فيروس qui peut infecter le système الكل. البوات نوار هذيا تتعبى au fur et à mesure. bien sûr احنا نجمو نحكيو عليها من بعد d'un côté spirituel اللي هي l'ego c'est la forme première de tout péché capital. تعرفوا في الكريستيانيزم فما لي بيشي كابيتو واحنا في الاسلام عندنا الكبائر اللي هما ماهمش بعاد على بعضهم واللي هما لوريجين نتاعهم الكل ليغو على خاطر الكبر الغرور l'orgueil اللي هو vraiment la mère de tous les bon je dirais pas la mère de tous les la oisiveté c'est l'oisiveté سامحوني. toujours est-il l'ego c'est cette c'est ce truc qui n'est pas matériel ماهوش matériel ماهيش حاجه palpable مش concret. هذا انا عندي شعر وعندي عين je peux l'imaginer. l'ego c'est quelque chose qu'on porte en nous c'est une représentation كما قال سي كريم معرفة ذكرني كما يقول أفلاطون عالم الأفكار معناتها فكرة c'est quelque chose de conceptuel ce n'est pas quelque chose de réel. والليغو هذايا en fait c'est une interface كما في البيسي عندك l'écran قدامك عندك l'interface اللي تشوفها انت donc الفرونت اوفيس عندك la fenêtre نتاع le logiciel عندك la fenêtre نتاع النافيغاتور والباك اوفيس on sait pas ce qui se passe derrière bien sûr sauf pour les connaisseurs. le back office هو tout ce qu'il y a dans cette boîte noire et qui agit d'une manière le plus souvent ou généralement tout le temps d'une manière inconsciente ويخلينا نتصرفوا بطريقه اللي حتى احنا بعد نبهتوا نقولوا اش بينا عملنا هكايا ولا اش بينا قلنا هكايا.
Donc l'interface هذيك l'ego نتاعنا يجي comme une كيفاش نقول معناتها entre deux, entre ce qu'il y a معناتها l'interface هذيا هي elle fait le lien entre ce qui se passe à l'intérieur de nous, الخواطر, الأفكار, les émotions, etc. Pardon, j'ai dû désactiver quelque chose باش ما تقلقنيش. Super. Alors, donc, je disais, c'est l'interface entre ce qui se passe à l'intérieur de nous et ce qui se passe à l'extérieur. Et les exigences اللي احنا نتصوروهم موجودين à l'extérieur. Donc احنا داخل عنا la nature profonde متاعنا. والبرا فما l'environnement متاعنا. فما les autres, les personnes اللي احنا ما نجموش نعيشوا بلاش بيهم. وفما من داخل زاده نظرتي انا الروحي وكيما حكينا على لي فولي نتاع لي زيماج ايماج دو سوا انا كيفاش نغزر روحي ايديالمون وغيالمون وليكار اللي موجود ما بيناتهم وكيفاش نتصور نحب العباد يغزرولي وكيفاش هما بالحق يغزرولي ولا كيفاش نتصورهم يغزرولي ولا كيفاش نتصورهم يستناو فيا انا باش نكون. هذاك علاش برشا مرات مثلا واحد يقول لك شبيك لا حتى شيء وانت من داخل سايي ما عادش تنجم معناتها ولا يقول لك بالله تنجم تعطيني كل حاجه ولا تعملي كل حاجه انت من داخل تحب تقول لا هو تقول اي سون بروبليم اوكي عليه معناتها فينالمون تبدا تضرب في روحك بالكف على ليميت بور دير مون ديو pourquoi bonjour c'est Karim pourquoi je ne peux pas dire ce que je pense et ce que je ressens et donc c'est la fonction de l'ego. La fonction de l'ego, c'est de garder la face. ديما احنا حاسقين رواحنا باش العباد ما يكونش عندهم اكسي لسكي سباس اون نو اللي هما لي بليسور اللي هما لي بور اللي هما ساعات حتى احنا بيدنا ما عادش فايقين بهم ماناش فاهمين سكي سباس على خاطر on ne prend pas peut-être le temps nécessaire pour analyser ce qui se passe وفي نفس الوقت ما ناخدوش ما يمكن ما وصلناش لدرجة الوعي لو نيفو دو كونسيونس مينيموم نقولوا احنا اللي هو يخلينا نجمو ناخذ لو ريكول نيسيسير باش نجمو نفهمو سكي سباس اون نو. دونك ليغو المهمه نتاعو لا فونكسيون ولا معناتها اللي الحاجه اللي الا سير اللي هو مجعول ليها سي انه ينقص مكان ليكار نتاع انا شنو وشنو مطلوب مني باش نكون. لا ديما نقولوا احنا فما ان فولي دو ليغو اللي هو مربوط برواحنا وفما ان فولي دو ليغو اللي هو مربوط بالاخرين. نشوفوا مع بعضنا شنو ما لي بوين اللي يخليو كيفاش معناتها كيفاش ليغو il fonctionne. صباح الخير إلاف مرحبا بيك. كيفاش il fonctionne ليغو شنو هما الحاجات لي غران تيماتيك اللي هو يمسوه والا كي لانتربيل ويخليوه يتصرف بطريقه او باخرى. الوغ ليغو هو يحب يحس روحه il existe هو c'est une idée ما قلنا c'est quelque chose اللي هي مش palpable. الوغ مروه قالت ناخذ بخاطر غيرنا ممكن الا كان الاي متاعنا البرا يقابلها اي الداخل خاطر احنا سانو في بليزير دو فير بليزير ما غير ما نستناو حتى شيء لا من الاخرين لا من ليغو متاعنا بيان سور سي اوكي. ليدي مش انا ديما نقولوا لي ليدي انا نقعدوا اليني وقت اللي نجم و ça me fait plaisir je peux le faire وقت اللي ما نجمش je suis pas ok je suis aussi en mesure de l'exprimer. هذه الفكره. Donc l'ego كما قلت لكم هو il n'existe pas matériellement لكن il veut s'imposer. كيفاش معناتها يحب احنا نحبوا نحسوا روحنا on existe
ونعاودوا نرجعوا للبروبليماتيك نتاع l'estime de soi. Comment on se donne de la valeur en tant que personne. Donc les modes de fonctionnement اللي نجموا نحكيو عليهم الاولاني c'est que l'ego il va nous pousser à agir à travers l'avoir باش يدزنا باش نحاولوا نعطيو قيمه لرواحنا à travers المكتسبات الماديه les possessions مش مكتسبات معناتها الحاجات اللي نملكوهم الممتلكات اللي هما بالحق ماتيريال ودونك باش نولي هنايا نعرفش انا نشري حاجات نحب مرايتي سيني نحب شعري نقدو عند لو بلو غران كوافور كيما قال قد الملاح moi j'ai ramené un grand rabbin والاخر قالوا moi j'ai ramené un grand rabbin alors pour se distinguer lui il a ramené un tout petit rabbin معناتها ديما هنا نجمو حتى نرمزو السوسيولوج بوردان اللي هو يحكي على معناتها la société de consommation ou les mécanismes de différenciation كيفاش ديما نحبوا رواحنا يونيك ديما نحبوا رواحنا مثلا ديك لا غير دي كلاس سوسيال ديما لا ديستانكسيون تاع بورديو اللي يقول فوالا معناتها ديما لي كلاس سوبيريور يحبوا elles se distinguent des classes moins aisées à travers شنو à travers les possessions اللي عندهم et ça بالنسبه ليهم ça leur donne de la valeur donc انا عندي نعرفش انا دار مزيانه عندي امراه مزيانه عندي راجل محلاه مزيان عندي كلب de race très rare ou très cher etc. donc je vais aller prouver que moi j'ai de la valeur à travers الحاجات اللي نملكهم. deuxième mode de fonctionnement donc هوني شفنا نحكيو على l'avoir اني ناخذ الحاجات. Deuxième mode de fonctionnement c'est le faire. Le faire معناتها واحد باش يلقى روحه ديبوردي بس مان ولا بس وومن معناتها بيزي ياسر عنده حاجات ما عندوش حتى وقت لروحه لا للآخرين ديما وهو مزروب ديما وهو لاهي برشا حاجات il donne l'impression à tort ولا à raison اللي هو débordé et donc il comble le vide كنت تذكروا البارح حكينا اللي avec les blessures هذوكم يعطيو un vide émotionnel ou un vide intérieur اللي on va le combler بالحاجات هذوما اللي يعملهم ليغو دونك يا اما en penchant يا اما نبداو نلموا في لي بوزيسيون ماتيريال وانا اللي هو روحنا في حاجات. وهوني نجم نقول لكم اللي انا واحده من الناس اللي كنت نحقق في ذاتي باللو فير كنت ديما مثلا فين فما حاجه يلزمني نعرف نعملها حتى كان ما نعرفش نعملها كيفاش انا ما نعرفش نعملها فما عباد اخرين تنجم تعملها وانا شبيني دونك يلزمني نجرب ويلزمني نعرف هالحاجه هذيك بون فما زيد لا كيوريوزيتي على خاطر جو ne supporte pas de ne pas savoir دونك بالنسبه ليا مادام فما غيري يعرفها وحاجه كي مانتيريس دونك باش نعملها et je vais aller chercher اي فورماسيون في اي تيماتيك باش نقبلها حتى الا كان ماهيش حاجه انا كو جو ميتريز ابري تو انا مش جو سوي انسينيونت شيرشور دونك نجم اي دومين نحضر فيه حاجه الا كان في الكوجينه يلزمني نعمل حاجه اكسيتيرا اكسيتيرا دونك اون اي ديسبيرسي الانرجي نتاعنا اللي elle n'est pas canalisée ماهيش مأطرة باش تمشي في الحاجة اللي هي تصلح اللي هي مربوطة بالميسيون دو في نتاعنا ونتعبوا وفي الاخر عمرنا ما ساتيسفي على خاطر المشكلة تنقول لكم من بعد سي كو à chaque fois اللي نخلطوا الحاجة et ben c'est jamais assez ça n'est jamais assez pour l'ego على خاطر le wow effect que ça fait le fait de avoir une super belle voiture والا حاجه طياره تعملها اوكي ça fait واو المره الاولى اما احنا ننساو اللي احنا نستانسوا والواو effect يدوم ثواني سوايع ايامات البوز هو اسمه بوز ما يدور با لونتون يعني مهما واحد يعمل باش ينجم يجلب انتباه الاخرين باش ياخذ قيمته اترافير اعجابهم ليه اي بان
مسكين باش يقعد ديما وهو يجري ورا سراب، على خاطر قد ما نعملو قد ما نشريو. قعدت نقرا في ميساج تو نجاوب عليه، ça n'est jamais assez et c'est que éphémère، يعني ما وقت العيشه نتاعو قصير على الاخر، ونقعدوا ديما في نفسك السيركل هذاك مادامنا ما فهمناش علاش احنا ديما نجريو ورا حاجه كيما هكايا. الوغ سلمى تقول لي la personne veut se sentir sollicitée pour se sentir vivante et pour cacher un vide dans sa vie. Exactement. هنايا c'est très vrai ce que tu dis Salma. c'est que العبد tellement هو ما عادش يعرف روحه ويمكن يخاف يواجه روحه. فما عباد ما تحبش تقعد وحدها، راسها راس روحها، شنو باش نعمل انا تو؟ دونك تبى تلهي فيها تلهي في روحها في حاجات، يا ما تولي تاكل برشا، يا ما تولي تنظف برشا، والا تولي elle se retourne vers des addictions. وهوني بالله جوست لي زاديكسيون معناتها هما الحاجات اللي نتاع واحد اديكتد الحاجه، يعني ديبوندونس، واحد يتعاطى حاجه وما عادش ينجم يستغنى عليها. كيما بيان سور نحكيو على دي دوغري دو ديبوندونس كبار ياسر، مثلا الكول، لا دروغ، لو سبور. تعرف نجم تكون فما اون اديكسيون الحاجات اللي هما سانه من بعد يوليو بالمقلوب. des activités, le jeu par exemple, tout ce qui peut calmer l'esprit et l'occuper، حاجة تلهينا باش ما نقعدوش احنا مع رواحنا، ما نخرجوش رواحنا في المراية وما ناخذوش الانيشيتيف باش ننظفوا التراكن نتاع دارنا. Donc les deux premiers mécanismes نتاع de fonctionnement نتاع l'ego قلنا هو l'avoir et le faire. الحاجة الثالثة هي le regard des autres، وهوني indépendamment de شنو نعمل شنو عندي، خاطر كي نقولوا le faire ce sont des activités، معناتها راهو انا مهم عندي خدمة، عندي la responsabilité هذيك اكسيتيرا اكسيتيرا. ماناش هوني وي ألفا دونك هوني ماناش في الانتراكسيون مع الاخرين. Par contre وقت اللي نحكيو على le regard des autres هنايا باش نحكيو على علاقتي بالاخرين. في الاكزامبل كيما اللي قلنا قبيله، اسكو à quel point نجم نقول لا، à quel point الكومبورتمون نتاعي باش يكون معناتها يقابل شنو الاخرين يستناو مني، ولا شنو سورتو راهو كل هذا سي دون نوتر تيت، شنو احنا نستخايلوا الاخرين يطلبوا منا. كيما مثلا على خاطر هذا الكل امبريمي في الليغو نتاعنا. كيما مثلا تويكا ما عرفش انا اون فام ماريي شافت اللي امها ما كانتش تنجم تخرج تعمل القهوه بحذا صاحبتها مثلا خاطر بوها ما يحبش. Donc elle va prendre ce modèle-là et avec cette croyance, elle va croire que si elle demande ça à son mari, il va lui dire non. Donc يا اما باش تقول له باش تطلب في اوقات غير معقوله اللي هو بالحق باش يقول فيها نو، والا هي elle va s'auto censurer، هي مش باش تطلب الحاجه هذيك حتى تتخنق، ونهار اللي تحب تعملها السيد ما استانسش. ça peut être l'inverse، راهو انا نحكي على خاطر معناتها انا مراه ونجم نحكي من اكثر من الكوتي نتاعي كم من شيرة راجل، اما تنجموا تقلبوا بيان سور معناتها. لكن واحد يعمل الحاجه اللي يستخيل الاخر يستنى فيها يبعد على روحه حتى نهار نترشقوا. Alors Onsa me dit, peut-on parler de mort de l'ego? Moi je dis, il faut surtout pas qu'il meure. C'est une partie en nous avec laquelle il est recommandé de se réconcilier. على خاطر الحاجة قد ما انت tu insistes pour la contrecarrer، قد ما تعمل énergie انت باش tu résistes عليها، et ben قد ما هي elle est présente في حياتك. يولي ما نقول احنا كيما يعلم عليك بالعاني. علاش؟ خاطر كيما قلنا كل شيء it's all about attention. Il s'agit de là où tu poses ton attention. إلا كانك تغزر تمشي بصباط طالون
وتقول ما يلزمنيش نطيح ما يلزمنيش نطيح ما يلزمنيش نطيح، موجهه انتباهك انك باش تطيح. المخ ما يفهمش النيجاسيون، يبقى باش يقول لك طيح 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 حتى تعمل هكا يتكسر لو talon. خاطر tu as porté ton attention sur ça. Plus tu résistes et plus ça se retourne contre toi. شوف احنا في l'éducation نتاعنا مع صغارنا. ريم تو نجيك للكيستيون تاعك. الصغير كي يبدا يصيح دون ليستيري، انا ساعات جو tombe dans le piège، هو يبدا dans ليستيري، هو يصيح وانا نقول لا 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 لا، mais c'est pas possible. moi je suis en train de résister الحاجه اللي ما نجمش نواجهها. هو c'est un flot d'émotions اللي خارج. Absolument, Salma. Donc Salma, elle parle d'alignement et non la mort de l'ego. Donc on est l'ego موجود. وهني قلت لكم l'alignement c'est pas quelque chose اللي نكتسبوها ونقعدوا كيما احنا ديما، على خاطر ما نجموش بيسكو العالم اللي داير بينا il change، واحنا l'alignement نتاعنا راهو زاد il est évolutif. Donc نرجع للاكزامبل نتاع الصغير، وقت اللي انت تكبش نقولوا احنا في نفس لاتيتود ما ينجم يعاود يعطيك كان الحاجه اللي انت ما حاجتكش بها. alors si tu contrecarres le truc، si tu portes ولدك يبكي ولا متقلق على حاجه وانت تحاول معاه باش تخرج له باش il exprime l'émotion نتاعو ولو ressenti نتاعو، ومن بعد توجه له الانتباه نتاعو لحاجه اخرى، c'est bon ça y est c'est parti. alors ريم تقول لنا dire non ça veut dire réessayer une deux et plusieurs fois non. تنجم تزيد تفسر لي السؤال نتاعك ريم؟ ما فهمتوش بالكدا. دونك نكمل انا نقدم، وكي نشوف الكيستيون نتاعك جديد ما توضحي لي نجاوبك عليها. دونك حكينا هنايا على الميكانيزم نتاع لافوار، الميكانيزم نتاع لو فير، والميكانيزم نتاع لو ريغار دي زوتر. الميكانيزم اللي من بعد هو لو مانك. برشا عباد ils ont peur du manque، de manquer de quelque chose على خاطر la sensation de vide intérieur. وباش يقعدوا هوني مربوطه شويه بالافوار، باش يقعدوا ديما يحسوا لي فما حاجه ناقصتهم، وهوني c'est très en rapport avec l'estime de soi. مع كل احتراماتي فما برشا عباد اللي هما ما همش قابلين رواحهم مثلا فيزيكمون، تلقاهم ils font tout pour maquiller leur physique à travers les possessions تاعهم، pour détourner l'attention تاع العباد من شخصهم الى الحاجه اللي عندهم اللي هما يسيدونتيفي بها. انا كرهبتي، وانا خاتمي اللي فيه ديامونت قد هكا، وانا داري اللي فيها ما نعرفش شنو etc etc. alors en attendant la question de Rim qu'elle me l'explique, est-ce que l'ego est juste source de souffrance? Moi des fois ça me permet de me sentir heureux et c'est autre chose qui me donne cette sensation. Alors il peut être source de souffrance quand on est dans l'inconscience. L'ego وقت اللي ماناش conscient بيه il nous fait souffrir parce que il nous fait agir, il nous fait faire, il nous fait dire des choses qui ne sont pas alignées avec notre être profond. وديما احنا مش ديما احنا نحسوا روحنا مش مرتاحين et on ne sait pas pourquoi. On n'arrive pas à mettre le doigt sur le mal. Maintenant, on est conscient que nous avons cet ego, qu'on l'accepte, qu'on l'accueille, qu'on lui dit ok, tu as ta place en moi, mais mec, déconne pas trop, ok, je te laisse un peu le truc, tu me donnes la motivation pour bien faire, c'est bien. الكلنا نحبوا نرتقيو، الكلنا نحبوا نوليو خير، الكلنا on veut modéliser على عباد اخرين، عباد عندهم حاجات محلاهم مش forcément بغيره ولا بحسد، ما لكن نقول tiens والله ça peut aussi être pour moi حاجه باهيه. donc الا كان نتصالحوا معاه تقولوا اوكي t'as ta place mais tu as ta juste place، prends pas tout l'appart، اوكي عندك بيتك اقعد فيه، اخرج ساعه ساعه باش جست تقرصني شويه باش نجم نقدم، وانا تفهموا نعطيك المساحه باش tu existes، اما زيد نكون كيما انا. donc comme tu dis par exemple mon ego m'empêche de me dire que d'autres sont mieux que moi.
Donc c'est quand merci Souhail, tu me donnes vraiment la transition pour parler de l'autre mécanisme. Juste نجاوب بريم ما نرجع لك. Oui, tu es super beau, magnifique avec ton ego. Souhail. Alors, Rim, à la fin, afin de réaliser l'estime de soi, on est toujours ambitieux d'atteindre des résultats top. Alors, je te dis, je m'arrête à réaliser l'estime de soi. Allez, toujours. Et je te dirais aussi, je m'arrête à des résultats top. C'est relatif. Moi, je dirais faire de son mieux. Faire de son mieux et ناخذوها كاللعبة. كيما لي ستاج نتاع لي جو فيديو. عندي صاحبتي نحبها برشا برشا برشا. ما نتصورش كاني معانا اليوم. وعندها ولدها حكيم. انا جو l'adore, مش اسمه حكيم, je ne citerai pas de nom, mais je l'adore. Et il a donné cette métaphore. Il a même pas 11 ans le garçon. Hein. قال لها ماما يا اخي انت الدنيا قالت pourquoi à chaque fois الدنيا هكا صعيبه ولا حاجه كيما هكايا كل ما نقدموا صعيب. قال لها ماما الدنيا c'est comme les jeux vidéo. Et Souhail, je pense que tu peux me confirmer ça. قال لها عمرك تتعدى من ستاج لستاج دو جو, الستاج اللي الفوق اسهل من الاولاني ديما اصعب. C'est exactement ça. Et j'ai adoré cette métaphore. Moi, je lui dis, mais sérieusement, il est trop sage, ce garçon. Et donc, du coup, c'est jamais, c'est presque jamais aussi facile que. C'est bon, قاعدين نابغريديو, احنا قاعدين نعملوا في une élévation spirituelle de conscience واللي تحبوا نتوما الكل. Donc, c'est même pas intéressant de régresser pour aller chercher des choses moins intéressantes ou plus concrètes. Donc, l'estime de soi, c'est وقت اللي نقبلوا رواحنا ونحبوا رواحنا وعندنا ثقة في قدراتنا وعندنا ثقة اللي احنا نجموا نكتسبوا قدرات أخرين. On est bien avec les poches sous les yeux اللي عندهم مدة كانوا يقلقوا فيا. Maintenant, je sais que ça raconte mon histoire de vie. Pour certaines les cicatrices نتاع السيزاريين ولا les vergetures ولا les kilos en trop على خاطر هما جابوا صغار. Mais on s'accepte comme on est. Le مشكلة c'est que la société elle nous impose des standards اللي إلا كان نخرجوا عليهم on est exclu. اما نسامحني شكون اللي تقوم فيكم بروشينغي وماكيي وريحه فمها مزيانه ولا الاولاد شكون يقوم فيكم كما في الافلام والمسلسلات. c'est-à-dire que معناتها ولا شكون منكم اللي عنده صغير وكي يشري صاله وعنده بيت صاله هكا تعمل. mais non, mais y a pas de vie. Imagine t'as un salon comme ça avec des enfants et ما فماش حتى حس وما فما حتى فتفيته طايحه في القاع وما فما حتى مخده عفصلك عليها ولدك. tu fais ça avec, tu fais quoi avec ça. يعني كيما لا ميتافور دو تابي بلان. وقت اللي واحدة امرأة مثلا ياسر عندها تحب كل شيء منظم ونظيف. نحاول نجاوبكم بشوية بشوية. Bonjour Menel. Non, non, Menel, tu peux revoir. Je vais la publier sur la page. Donc, ce qui se passe par rapport à la métaphore نتاع التابي بلان, imagine une maman اللي عندها صغار واللي نهار كله تصيح وتعيط على خاطر تحبش الزربيه نتاعها مسخه وميم با فيها اون تراس دو با. دونك الا كنت تعطيها لي دوز اكستريم تقول اوكي سي سوا qu'est-ce que tu préfères, un tapis blanc propre sans trace avec une maison vide et comme ça tu as tout le temps et tout l'espace de profiter de ce beau tapis blanc propre et sans trace, ou elle tu fais un peu de concession. Tu acceptes les tapis هدايا ينجم يكون un peu froissé فيه une trace يتمسخ شوية تنجم et tu as de la vie autour de toi. Et je pense que le choix il est vite fait. Donc نرجع لسهيل على خاطر عطيتني le point de connexion avec le prochain mécanisme اللي هو la séparation de l'ego. C'est quand je me sépare du reste et que je dis ok, les autres ils me comprennent pas, ils n'ont pas le niveau, je suis trop bien pour parler avec eux de choses mais ils sont pas à la hauteur, etc. Et donc on est نشوفوا في رواحنا شوية, on est un peu dans le cas d'un ego surdimensionné. Et هو dans tous les cas راهو. اما هنا اكثر il s'affiche على خاطر
peut-être فما شويه ان كومبلكس دو سوبيريوريتي اللي العبد يتصور روحه اللي هو يخمم فيه هذاك هو صحيح اللي هو يقوله هذاك هو صحيح et puisque هو مقتنع بهذايا il est même pas ouvert à la discussion pour être au moins dans la flexibilité باش يسمع آراء اخرين اللي من بعد ينجم يمشكيهم يلوح منهم من يلوح ويخلي منهم من يلوح وينجم الاخرين يقري فيهم على les idées نتاعو pour justement en former de nouvelles. Donc on fait beaucoup trop d'efforts des fois sur des demandes beaucoup plus simples. Peut-être si j'ai bien compris le message اللي كتبته سهيل, peut-être que on fournit beaucoup d'efforts pour des choses futiles alors que فما حاجات ما أهم اللي احنا ما نحطوش فيهم كما يلزم طاقتنا. peut-être هوني هروب une fuite نتاع حاجات ساعات نحبوش نواجهوا رواحنا. فما لا peur de l'échec من الحاجات الصعاب. فما حاجات اللي هما zone de confort نتاعنا. bon ça je le fais les doigts dans le nez donc c'est bon نجم نعملو et ça me coûte rien et puis ça alimente mon ego. donc هذم هما les 5 mécanismes نتاع l'ego والكلهم مربوطين في نظري انا نعاود نقول لكم في نظري على خاطر ما عندي حتى بريتونسيون اني نقول لكم راهو هذه هي الحقيقه. كيما قلت لكم ونقول لكم اشاك سيونس راهم هما سو سون دي زيدي اللي جو لي بارطاج معاكم. بالعكس نفرح معناتها وقت اللي نتوما تقترحوا حاجات ولا تسالوا خاطر انا بدي نخمم معاكم. alors comment ça se manifeste au niveau de la vie de tous les jours. البارح حكينا على لي بليسور على لي ميكانيزم وقلت لكم اللي فما دوترز ابروش كيما لابروش نتاع الاناليز ترانزاكسيونيل اللي بالنسبه ليها العلاقات نتاع العباد مع بعضهم هما عباره على دي ترانزاكسيون معاملات كيما في الكوميرس معناتها. لي ترانزاكسيون هذوما il suppose l'analyse transactionnelle suppose اللي كل عبد الداخل عنده 3 états du mois le mois نتاعو. donc يا اما عنده l'enfant l'enfant intérieur qui est en nous. هذه حكايه اخرى نخدم عليها برشا هنا avec le petit prince و avec d'autres outils aussi. مي بحال ياسر مزيانه معناتها كيفاش تنجم تتصالح مع لونفون انتيريور نتاعك باش تنجم تكون اليوم اقوى والباسي نتاعك ان فيت تكون استعملته باش تقوي روحك وتستخرج منه لي لوسون بلوتو كو يقعد حمل على ظهرك يعطل فيك ويثقل فيك. دونك فما لونفون فما لو بارون وفما لادولت. L'enfant, c'est la partie innocente, créative, spontanée, émotive. Le parent, هو اللي ديما normatif, يا اما protecteur يا اما nourricier. معناتها اللي هو يتلهي nourricier معناتها يتلهي بالصغير هذاك. Protecteur, ça veut dire qu'il est en train de combler ولا de satisfaire le besoin de sécurité. وبربي هون يسامحوني une parenthèse كيف كيف par rapport les blessures وقت نحكيو البارح. وقت اللي قلنا لي فما ساعات معناتها وبربي زاده كي حكيت برشا على لي مامون اما راهو سي فالابل اوسي بور لي بابا خاطر احنا دون اون سوسيتي اللي اكثر في معناتها لا ستركتور فاميليال اكثر الام هي اللي تربي لكن راهو لو بابا زاده il peut معناتها هو زاده être à l'origine des blessures اللي موجودين. شنو هي البارونتيز اللي حبيت نحلها ما بين اليوم والبارح على لي بليسور اللي راهو حتى كان واحد ما عرف حتى شيء من الحكايات اللي نجموا يعملوا لي بليسور اللي شفناهم البارح. راهو الا كان لي بارون ياسر محلاه وياسر جونتي وياسر بيرميسيف ومخلين الصغير على راحته اكثر من راحته ومدلين له على الاخر وكل شيء اي ويشريوا له اللي يحب وما يخليوه يعمل حتى شيء وما يخليوش يتعب امان معناتها هذول اللي اتعس من لي بليسور الاخرين الكل. On est en train de l'incapacité. Le message مش معناتها incapacité معناتها نردوا فيه ما عادش عنده دي كاباسيتي. لا كرويونس اللي باش يكبر بها اللي هو ما ينجم يعمل حتى شيء وحده. وهنا المشكله مش فيه هو المشكله في البارون اللي هو لو فيد انتيريور نتاعو يخليه يعيش حياه صغارو على خاطر lui il est aveugle sur lui-même et c'est la seule chose اللي alimente اللي البارون هذا il alimente بها ليغو نتاعو.
وفي نفس الوقت راني مانيش نلوم على حتى بارون، على خاطر ديما نحطوا في مخاخنا اللي حتى بابا عنده بوه، على خاطر بابا وامي ما تصرفوا بالطريقه هذيك، على خاطر ساعة أول حاجة هذيك شنو كانوا يعرفوا يعملوا وقتها وشنو نجموا يعرفوا يعملوا، على خاطر هما بيدهم عندهم تاريخ حياتهم، والديهم اللي ربوهم بطريقة اللي وقتها هما زاد ما عملوا كان اللي نجموا، وهكذا دواليك. نحكي برشا هنا ساعات نخرج على الموضوع دقيقة برشا بركة نعمل نقطة نظام في مخي. Ah oui, j'étais en train de parler de l'analyse transactionnelle et des états de l'enfant, du parent et de l'adulte. Donc, on a l'enfant, c'est la partie spontanée et fine. Le parent, c'est la partie normes, règles, valeurs, etc. Et l'adulte, c'est celui اللي احنا اليوم نحب on le sollicite à travers ces séances de coaching pendant le confinement. Il n'est pas dans l'émotion, mais il n'est pas dans le jugement non plus. خاطر le parent fait jugement puisque عنده des normes يلزم يقيم عليهم شنو اللي صاير. L'adulte, il est dans le ويحكي بطريقة اوبجيكتيف، يحكي على اللي شافوا وعلى اللي صار وعلى اللي سمعوا، مش يحكي على اللي فهموا وعلى اللي يستخايلوا وعلى اللي يحسوا. et donc هنايا احسن relation surtout pour les couples والعباد اللي en conflit انا نحطوا ننزلوا على البوتون ادولت وقت اللي نجيو نحكيو مع بعضنا باش نجموا نسمعوا بعضنا بالكدا ونحاولوا نستفسروا الحاجات نفهموا بعضنا باش نجموا نتجاوزوا هالكونفلي هذا. Donc juste باش فسرت لكم un peu comment ça fonctionne. شنو هي مثلا l'approche نتاع l'analyse transactionnelle. والanalyse transactionnelle تقول لي احنا عندنا des scénarios de vie et des positions de vie. les scénarios de vie اللي هما حاجات نؤمنوا بهم ويقعدوا يتعاودوا. les positions de vie اللي هما انا كيفاش نشوف روحي مع الاخرين. donc هنايا فما 4 positions. الاولانيه انا نحس روحي سافا، هما يمشيو بالجو والتو. اوكي كي نقول جو معناتها نحكي على روحي، والتو معناتها لي زوتر. جو بلس تو موا معناتها انا سامحوني، جو بلس تو بلس هي الاحسن سيتوياسيون نجم يكون فيها العبد. ça veut dire que moi je suis ok avec moi-même, je suis en paix avec moi-même, je suis en paix avec les autres, je suis content pour moi et je suis content pour les autres, je m'aime et j'aime les autres, et tout est beau dans un monde parfait. situation الاخرى اللي هي انا بلس moi plus toi moi. اش معناتها؟ يعني هنايا on est un peu يا اما dans le complexe de supériorité انا نحس روحي باهي اما الاخرين خايبين، والا بالعكس dans le sens inverse انا نحس روحي سافا وقت اللي الاخرين سافا با. تعرفوهم هكا العباد اللي كي تقوم انت في فورمه تعمل شويه بلوش وفازات وتبرفن يجي يقولك شبي وجهك اصفر يا اخي. Ça le dérange quand toi t'es plus et que non, c'est la troisième position. Mais t'en es vraiment dans quand toi t'es bien, moi je me sens pas bien. والا انا كعبالي والاخرين خير. Et donc il y a un grand problème d'estime de soi, de confiance en soi. Ou dit mais je me compare مع الاخرين, je suis trop والا je ne suis pas assez. وعمري ما يجي لبالي اللي راهو انا نجم نتحسن ونجم نابغريدي، خاطر ça sert à rien de me comparer aux autres mais plutôt de me comparer à moi-même tous les jours. et donc باش نقعد ديما الا كان الاخر طفل بالفيرني على شعري في تقريطه مزيت نقلي في الدرشنيه je vais sentir un truc voilà pourquoi c'est injuste etc. ok c'est bon يا اخي حتى انا جاتني فرصه باش نمشي نعوم يا اخي لازم عرفتك كريستيان مون ديو كيما قالت اسمها اللي تضحك هذيك الفرنسيسه اللي قدمت لي سيزار السنه قالت pourquoi il est en bateau un mardi matin معناتها alors que moi je suis en train de faire je suis au boulot. Mais parce que tu sais pas si c'est la photo d'aujourd'hui, tu sais pas si le mec il est en dépression ou la fille et qu'il a pris un congé forcé et qu'il est en train de se reposer. معناتها c'est trop facile de porter un jugement. وهذاك الليغو نتاعنا هو اللي يخرج الاولاني. سامحوني فما شكون قاعد يسال فيا في حاجات. Bonjour, pourquoi on évite les grandes décisions pourtant on s'estime assez indépendant. Rime donc on évite moi je pourrais te
ومن بعد نقترح عليك إجابة تنجم تقبلها وإلا ترفضها. أنا نقول كيفاش تعمل في مخك باش ما تخلطش تاخذ ديسيزيون اشاك فوا اللي عندك ديسيزيون كبيره. اون بروكراستين معناتها ندزوا يفك عليا. سي peut-être la peur du changement, c'est peut-être la peur de perdre quelque chose. انا نقترح عليكم وقت اللي عندكم une question, une décision importante à prendre ولا حتى moins importante. ماهيش حكايه indépendance par rapport هونيك تقولي on s'estime assez indépendant. est-ce que assez indépendant des autres باش تاخذ ديسيزيون وحدك؟ اما اسكو انت انديبوندونت من 20 ريم اللي لداخل عندك؟ دونك هوني سي اون نيغوسياسيون انترن، على خاطر في كل ديسيزيون ناخذوها اون دو فير دي شوا، كل شوا il y a un prix à payer، وساعات لو prix à payer في وقت معين يظهر لنا يخيل الينا اللي احنا ما نجموش اون اسوم لي كونسيكونس نتاع الحاجه اللي باش نخسروها هذيا. نجم نقترح عليكم اون ميثود نجموا تخدموا بها وقت اللي عندكم اون ديسيزيون ا برندر، انك تاخذ ديسيزيون، تعمل ان تابلو ديسيزيون 1 ديسيزيون 2 ديسيزيون ما نعرفش قداش، وفي كل وحده تعمل ان سو تابلو كيسكو جو بير كيسكو جو غاني في كل سيتوياسيون، وشوف شنو لو كومبرومي اللي تنجم تعمل. توي كمان انا نحكي معاك جاتني الفكره نتاع معناتها جاتني لو كام نتاع par exemple des femmes qui ne sont pas bien مثلا dans leur relation conjugale et qui se trouvent bloquées على خاطر الصغار، على خاطر ما تخدمش، على خاطر ما عندهاش ريفوني، على خاطر حتى كان تخدم تخاف لا ما تنجمش تقوم بصغارها كما يلزم، على خاطر يمكن تراسيلها ترجع تسكن مع والديها وهي ما تحبش استانست بالانتيبوندونس نتاعها. دونك ان فيت لو نون شوا هو في حد ذاته ان شوا اللي هو ما تاخذيه على اساس شنو هما لي بريوريتي وقتها، شنو هما الحاجات اللي انا نجم جو لي تولير نجم نقبلهم وقتها، وشنو هما الحاجات اللي لا. ان شاء الله نكون جاوبتك على سؤالك ريم. الوغ اوكي دونك هذوما يحكيو مع بعضهم مش معايا. باهي دونك كنا في لي بوزيسيون دو في، قلنا انا محلاني الاخر محلاه سافا، انا محلاني الاخر مش محلاه، دونك هنايا بدينا نقربوا في يا ام انا خير من الاخر والا انا سافا وقت اللي الاخر سافا با. دونك هوني اون بو قلت لكم نمشيو يا اما في الكونتينيوم يا اما شويه عبد شايف روحه كومبلكس دو سوبيريوريتي، والا تيلمون كومبلكس دانفيريوريتي اللي يولي دون لا بيرفيرسيتي نارسيسيك، على خاطر هو il n'a pas de valeur في عين روحه، donc il va puiser cette valeur en suçant l'énergie de sa victime باش يولي il la rabaisse باش يحس روحه هو خير منها. donc la position الثالثه اللي هي moi انا جو moins toi plus، كيما قلت لكم انا نحس في روحي كعبالي والاخرين خير مني، والا ça marche aussi dans l'autre sens، وقت اللي الاخرين عندهم حاجه باهيه ولا نشوف عبد باهي انا نحس روحي ça va pas. et la situation la plus dangereuse بالحق معناتها اللي هي تنجم اذا كان نقعدوا فيها اكثر من جمعه وجمعتين متواصلين، اما فيت ابل كلكان، احكيوا مع عباد تحبوهم، مع عباد عندكم فيهم كونفيونس، ابلي ان سبيسياليست، ما تقعدوش في سيتوياسيون هكايا اكثر من جمعتين، وقت اللي جو موان تو موان ça veut dire انا كعبالي والعباد كعبالي والعالم كعبالي، et là on va vraiment dans d'abord un état de déprime avant d'entrer dans un état dépressif. donc il faut pas que وتقعد مثلا le cercle تاع les pensées négatives يقعد ياسر il peut durer على خاطر on ne trouve pas la motivation والا ما عادش عندنا l'oxygène puisque الكلام الكل اللي داخل في مخنا يقعد يدور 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 يدور. alors que parler ça donne l'opportunité de dégager un peu الحاجات اللي خانقيننا في مخاخنا، لو فات انا نختاروا الكلام ونصلحوا ليه ليه مش حبيت هكا نقول اكسيتيرا حبيت هكا نقول، et donc نخليو شويه هواء شويه اكسجين باش يجيونا افكار جديده، باش تجينا حاجات معناتها طرق اخرى نجمو نشوفوا بها الحكايه. دونك هذوما في توجور في الاناليز ترانزاكسيونيل les trois rôles اللي هما animés par l'ego اللي يحكي عليهم كارتمان في التريانجل دو كارتمان تاعو، فما 3 rôles.
فما le rôle de la victime, فما le rôle du sauveur, وفما le rôle du persécuteur, le bourreau معناتها. فما ضحية وفما اللي يمنع le sauveur. Le persécuteur هو الجلاد نقولوا احنا le bourreau. والخير لا الخير لا في هذا لا في هذا لا في هذا. باهي احنا نجم نقولوا والله شوف فما واحد يسخف وواحد يعذب فيه وواحد نو نو سامحوني صحيت الدومة ميرسي كامي. دونك نجم نقولوا اللي في التريونغل هذايا يا مسكينه لا فيكتيم فما شكون عامل فيها اي بوي فما شكون سوفور بون كيما متكامله كومبليمونتير. في نفس الوقت مانيش قاعدين نحكيو على معناتها اون فيكتيم راهو هنايا باش تخموا لي انا قاعده نقلل من شأن لا فيكتيم لا اما قاعده بالعكس معناتها ولا من السوفرانس نتاعها هي لي فيكتيم مي لو تروك مزور. العبد اللي كان تتذكروا قلنا يحط روحه في الفيكتيميزاسيون يولي ديما هو لاتيتود نتاعو باش يجلب انتباه الاخرين ديما الي تريست ويسخف. شكون باش يجبد حسب رايكم؟ سو سون دي انرجي كيما التريسيتي الموا والبلوس يجبدوا بعضهم سي دي زيمون. دونك اللي هو يحط روحه دونك انا مانيش قاعده نحكي على فيكتيم اون فام باتو سي اون فيكتيم ويلزمنا نعاونوها. الراجل اللي يضرب مرتو سي ان بيرسيكوتور ولازم يتوقف عند حد ولازم يتعاقب. لو سوفور باش يكونوا العباد اللي دايرين بالفيكتيم هذيا باش ينجموا يعاونوها باش تخرج. هوني نحكيو على القشور انا توا نحكي على الانتيريوريتي دو شاكان. فما شكون الداخل هو مؤمن اللي هو يسخف اللي هو ما عندوش زهر اللي هو ضحية والديه اللي هو ضحية المجتمع اللي يعيش فيه اللي هو ضحية وجوده في الحياة خاطر هو ما طلبش باش يكون اللي هو ضحية وجوده والا انه كبر في ان انفيرونمون مش باهي. دونك يكبر افيك لا كرويونس اللي هو يسخف وباش يجبد العباد اللي هما ما عندهمش استيم لرواحهم واللي حاجتهم بشكون معناتها يتقواو عليه ويظلموه باش ينجموا ياخذوا هما لينيرجي باش ياخذوا باش يفاليديو القيمه نتاعهم. دونك اللي ديما دون لا فيكتيميزاسيون باش يجلب ليه البيرسيكوتور والبيرسيكوتور il va renifler les victimes. علاش قلت لكم ان الخير لا في هذا لا في هذا؟ خاطر celui qui est dans la posture psychologique راني مانيش نحكي على عبد بالحق فيكتيم من حاجه البرة نحكي العبد هو الاتيتود نتاعو مع روحه ونظرته الروح اللي هو مسكين ويسخف. الشخص هذايا il alimente son ego يعطي روحه قيمه بحكايه بالحكايه اللي حكيها الروح اللي هو تسخف. كيفاش باش يعطي روحه قيمه؟ en fait on parle des voleurs d'énergie. الفيكتيم باش تجلب l'énergie شنيا c'est de l'attention là où on met son attention on met son énergie. donc باش يعملوا العباد هذوما pour s'alimenter en énergie باش يولي ديما يشكي الشخص هذا معناتها وديما يبكي وديما هو يسخف. الكلنا جينا دي بيريود راهو مش معناتها الواحد راهو زاد بس صحيح معناتها الشكوى لغير الله مذله ما زاد وقت اللي عبد عزيز عليك تنجم تو معاه خاطر تنجم تسمع ان اوتر سون دو كلوش لغه اخرى مش اي ديما عندك الحق خاطر اي عندك الحق تزيد ما تنفعش معناتها ليكوت اكتيف مش انا نسمعك نقول لك اي انت عندك الحق والاخر غلط لا انا نعاونك باش تفسر روحك السيتوياسيون بطريقه اوبجيكتيف. دونك لي فولور دينيرجي باش يعملوا la victime elle va voler l'énergie de l'autre voilà انا نسخف ولا لا ما جي با de chance وش بيه الاخرين و sincèrement c'est injuste etc. il va absorber l'énergie اللي حاجته بها ليغو نتاعو. دونك كيفاش باش يغذي ليغو نتاعو en persécutant l'autre en le rabaissant. عمري ما نقولوا كلمه باهيه ديما وانا نقولوا هو ما ينجمش يعمل اللي هو ما عنده حتى قيمه اللي هو خايب اللي هو ما يصح لحد شيء
لو كان ما جاش هو راهو الاخر ندرا شنو اكسيتيرا، ولو كان ما يحبوش هو ما يحبو حتى حد. دونك هوني ندخلوا في بيرفيرسيتي تري دانجروز كي ايزول لا فيكتيم، اللي هي من الاول كانت حتى روحها دون لا بوستور دو لا فيكتيم، حتى بالحق تولي لا فيكتيم ريال دو كالكان دو بسيكولوجيكمون بوفر، معناتها ايموشنيلمون بوفر، اللي يولي بالحق معناتها دون لا بوستور دو لا فيكتيم الحقيقيه، مش ميتافوريك. السوفور توا قل القائل والله توا الفيكتيم والبيرسيكوتور فهمنا، كل واحد يغذي في الليغو نتاعو بطريقه. السوفور مسكين هو يحب يعاون، الا كان تحب تعاون على خاطر la personne elle t'a demandé de l'aide et que toi tu le fais naturellement et tu ne le fais pas pour satisfaire ton ego, pour dire شفتوا انا قداش gentil وعاونتك، encore l'ego، شفتوا انا j'ai toujours été là ونستنى فيك في الدورة، رد بالك كان النهار نسحق لك وما نلقالكش. معناتها هوني on est vraiment en train d'alimenter un ego اللي هو حاجته باش شكون يمسح عليه ويقول له لو فانيتو نتاع لو بتي برانس. صحيت انت فوالا انت او لا احد tu es magnifique etc. دونك en fait الكلهم بورتور دو بليسور، والكلهم والكلنا راهو كي نقول الكلهم مش معناتها احنا نتعففوا، لا الكلنا نجموا نطيحوا في لو بييج، ولي بييج الكل نطيحوا فيهم وطحنا فيهم ونجموا نعاودوا نطيحوا فيهم بما فيهم العبد لله. بقى la différence qui fera la différence c'est que en ayant conscience de l'existence de ces jeux psychologiques et de ces mécanismes internes من داخل كما يقولوا، يولي عنا اكثر بعد نظر باش نجموا نفهموا لي ميكانيزم نتاعنا. الحصيله وما فيها اللي هو لأي درجة نجم نكونوا صريحين مع رواحنا، إلى أي مدى نجم نكونوا dans cette vérité, dans cette transparence, dans cette honnêteté, dans cette authenticité مع رواحنا، باش نحكيو مع رواحنا كأننا عبد آخر، باش نقول رواحنا اي انتي وقت اللي شفت التصويره هذيك اللي حسيته هذيك اسمه غيره. انا نغير نو جامي انا ما نعرفش معناتها نغير، ليه انا حسيت كعبوره فيزيكمون، حسيت سخانه طلعت لي ايه هاد نشوفوا زعما انا شنو هي الحكايه اللي حكيتها لروحي باش نحس الحاجه هذيك. قلنا لي بونسي هما اللي يتحكموا في لي زيموسيون. الى اي مدى الحكايه اللي حكيتها لروحي صحيحه، هات نعاودوا نستعملوا الفلتر نتاع سقراط، زعما الحكايه اللي حكيتها يا اخي هو سقراط ما نعرفش حكيت لي 3 فيتر معناتها لي 3 باستوار دو سقراط، اللي كيجي واحد يحكي له حكايه قبل ما يحكي له يقول له الا كان اسكو الحكايه اللي باش تحكيها لي صحيحه متاكد منها، الا كان قالوا لا يقولوا به اسكو الحكايه اللي باش تحكيها لي باش تنفعني في حاجه المي اوتيل، لا اسكو الحكايه اللي باش تحكيها لي الايمان دون بون انتونسيون، النيه نتاعها وانت تحكي لي في الحكايه باهيه والا لا. اي ما سي فالابل مع احنا عندنا لا فوا انتيريور نجمو نقعدوا نحكيو فيها زاد. اي انا اللي زغرت لي في وذني هذيا ما نقول دقيقه تو انا باهي سي الميكانيزم انترن انستونتاني اللي هو انكونسيون ويصير في اون فراكسيون ان نانو سكوند، خليني نحس غيره ونعرق ونفد ومن بعد نحشم كولبابيليتي خاطر انا غرت، ومن بعد نتغشش على روحي اللي انا غرت، وفي نفس الوقت نتغشش على روحي على خاطر انا مانيش قاعده برا نسرح وين نغسل في الماعون ونولي نغزل علي مش يغسل معايا في الماعون وش بالكلسيته غاديكا وهات ما كلاوي كل شيء يدخل في بعضه وقت. et je vous parle en connaissance de cause معناتها. et donc الحكايه اللي حكيتها لروحي اسكو صحيحه، اسكو في الكونتكست نتاعها، علاش ما نجيبهاش في الكونتكست؟ عاودوا تتذكروا حكايه البانيه اوبتيموم. ايه الا كان هو ربي يكمل عليه وعنده حاجه وحاجه صح عليه هو في اللي عنده وانا صح عليا في اللي عندي، على خاطر نجم يكون هو عنده حاجات انا يظهروا لي اللي هو انا نحبهم وما عنديش، لكن انا زيد كان نغزر جو بورت مون اتونسيون سور سكو جي اودجوردي ايسي اي مانتنون، تو نلقى روحي اللي عندي برشا حاجات محليهم يمكن هو ما عندوش، خاطر ربي ما يعطيش كل شيء مع بعضه.
نحب ولا نكرهه. Et ça, c'est un bon exercice aussi pour recadrer, pour redonner du sens للحاجة اللي نحسوها à travers شنو اللي نفهموه. Donc l'ego متاعنا c'est vrai حلوف، مع انه ما عندوش وجود ملموس، لكن نقولوا له شكرا انك هوني، على خاطر لو كان ما جيتش هوني رانا راهو ما فما حتى انتيغي في اللي نحكيو فيه ديجا، راهو ما فماش فرصه، ما جاتش الفرصه نتاع ان نعملوا لي سيونس هذوما وقت الكونفينمون، ورانا قابلينك يا سي ايغو. ما تاخذش اكثر من بلاصتك، نحترموك انت، نتعايشوا معاك ساعه ساعه. انا الا كان انت تتخنق وتحب تكون تعملوا اوكي تال دروا دو لو فير، واحنا اون ا لو دروا اوسي d'accepter ça والا دو te dire اوكي calme toi. والا كان انت غلبت على خاطر مش معناتها غلبت، معناتها الا كان انت tu as pris le dessus واحنا وصلنا حتى للكومبورتمون اللي احنا ما نحبوهش، et ben c'est pas grave. c'est que انت تخنقت tellement que tu avais besoin de t'exprimer على خاطر فما حاجه توجع فيك. انا جو دون سوفون ليكزامبل تاع العبد اللي نقول لكم مش ميشون، عبد اغريسيف، عبد مسكر على روحه، عبد كلامه ديما ماهوش ياسر جونتي، عبد مكشاش، عبد معناتها يظهر ماهوش مش نحبو ياسر نقعدوا معاه مثلا. عليه علاش عبد انت؟ شوف انت ساعات عبد نتغشوا برشا وقت اللي عبد نحبوه ونجيو نعاونوه وهو ما طلب منا حد شيء باهي. خاطر هذه المشكله نتاع السوفور. سوفور الا كان tu as besoin d'aider les autres ça veut dire que tu es un sauveur، على خاطر انت مش تعاون فيه ليه، تعاون فيه لروحك. وقت اللي نتعلموا نعاونوا العبد اللي يحب يتعاون، لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إذا كان هو يحب يتعاون، إذا كان هو في حفرة وانت تحب تخرجه وهو ما يحبش، لو بوان نتاعو الكل باش يبدا مرخوف، وقت اللي تحب تجبدو تخرجوا يطيحوا معاك. alors que وقت اللي هو يحب يقول لك وي فاتي ايد موا راني جو سوي فاتيغي جو في فير دو مون ميو، عاوني وانا تو نعاونك باش تعاوني، وانت عاوني باش نعاون روحي. اي وقت اللي تجبدو من الحفره il va donner un coup de détente باش يعاونك باش تخرجوا وزوز تقعدوا لبرا وزوز vous êtes gagnant. انت عملت حسنه، انت عملت une bonne action et lui il est sorti du gouffre اللي هو فيه. دونك الا كان نعاود نرجع للفكره اللي كان معناتها الليغو غلب وتصرفنا بطريقه اللي بعدتنا على رواحنا، ça veut dire اللي وقتها الدنيا جابت لنا فرصه باش نشوفوا شنية الحاجه المخبيه في البوات نوار نتاعنا، شنية لا بليسور، شنية لا بور، وشنية لو ميكانيزم دو ديفونس اللي استعملناه وقتها انكونسيامون، على خاطر الوضعيه اللي عشناها اليوم ذكرتنا انكونسيامون في حاجه عشناها قبل مازلنا ما داويناهاش. دونك ليغو نتصور اللي هو مهم ياسر في حياتنا، ما نتصورش اللي يفو فيغ لا غير كونتر ليغو، على خاطر لو كان جي ما يصلحش راه ربي ما خلقوش كيما اي حاجه في الدنيا. وزاده لو كان جي ما يصلحش راهي لومانيتي الانسانيه ما قدمتش قد هكايا حتى او نيفو دو لا كونسيونس. لو كان جاي ما يصلحش انا نقولو ميرسي، على خاطر هو لو فويون، هو لانديكاتور اللي وقت اللي انا نكون عندي كونسيونس بروحي، اللي انا لقيت لالينيومون نتاعي ومن بعد اش معناتها لالينيومون، لقيت روحي وقتاش نبدا انا و جو بو ايدونتيفيي لي مومون اللي نتصرف ولا نقول حاجات ما همش على طبيعتي، وقتها نقول اوكي je prends une pause et je dis ok mon ego qu'est-ce que tu veux me dire, où est-ce que tu es blessé. donc نعطي l'exemple نتاع ساعات واحد عنده ان انيمال دو كومباني يحبه برشا، ما انت قطوس ولا كلب ولا اي حيوان اخر اللي هو ديما لاصق في الشخص اللي ديما لاهي بيه ويعطي فيه ياكل وينظف له ويداويه اكسيتيرا. اي بان حتى كي تجرح يخرج برا يعمل عركه ويجرحوه الحيوانات الاخرين، وقت اللي تجي تداويه باش يقدمك مش على خاطر ما يحبكش، خاطر الى مال. دونك احنا في التعامل متاعنا مع العباد وقت اللي نتصرفوا بالخايب يظهر لنا اللي الاخر هو
مش باهي معانا وحيرنا، وننساو اللي احنا لابسين غون كيما البارح قلنا، مخبينا جرح ماهوش مداوي. دونك وقت اللي انا نركز عليه ولا وقت اللي هو يمسني حتى باش يدحنس عليا على الجرح، باش نقول له اي انتي وجعتني، باش نردو هو ريسبونسابل على حاجه انا ما تلهيتش بها، باش نردو ريسبونسابل على وجيعه انا ما تلهيتش بها باش نحيها، وباش نردو ريسبونسابل على جرح انا ما داويتوش. دونك ليغو ماهيش حاجه اللي يلزمنا نكنتروها، مش حاجه يلزمنا نحاربوها، مش حاجه يلزمنا نقمعوها والا نمحيوها. لا، انا نتصور اللي يقول الفونكسيون، تصوري الخاص معناتها اللي يقول الفونكسيون نتاعو اللي هو يقعد كل مره يعاود يخلينا كلي كومبورتمون ريبيتيتيف. يا ربي علاش انا كل ما نتغشش وجهي يحمر، علاش كل ما نتغشش نصيح، علاش كل ما نتغشش نهز حاجه نكسرها؟ على خاطر لا كولير شنو هي لوريجين نتاعها، فاش تذكرني؟ الا كان نقعد ديما نعاود في نفس الحاجه، ليغو نتاعي مادامني ما داويتلوش جروحه، كل ما تجي سيتوياسيون تذكروا في حاجه ما عجبتوش ووجعته وعاشها وهو صغير، سجلها في البواط نوار، اي بان باش يتصرف، باش ياخذ هو لو كونترول مثلا الانكونسيون نتاعنا، باش ياخذ هو لو كونترول وباش يخلينا نتصرفوا بطريقه مانيش احنا فرحانين بها وما نحبوهاش. Donc vive l'ego, juste à sa place, à sa juste place. نحاولوا نتعاملوا معاه بطريقة ذكية، بطريقة سلسة، بطريقة intelligente émotionnellement. C'est-à-dire que quand je ne suis pas moi, qu'est-ce que la situation veut m'apprendre sur moi que je n'ai pas encore appris. Et donc, porter les regards internes à l'intérieur de soi, prendre le temps, c'est pas un exercice facile. ساعات ما نجموش نعملوه وحدنا، ساعات يوجعنا برشا، ساعات كي نكتشفوا اللي عنا احنا بار دو ريسبونسابيلتي يلزمنا وقت ساعه باش نهضموا الحكايه هذه قبل ما نبداو نخدموا على ان شانجمون. دونك اعطيو لروحكم الوقت، خذوا الوقت، اعطيو الوقت للوقت. juste portez votre attention على الزون دو لوميير نتاعكم، اقبلوا لا زون دومبر، على خاطر حتى في الديسان، حتى في السينما، حتى في البانتور، انا مانيش فنانه دون لو سونس معناتها نعمل الحاجات هذوما، جو براتيك الحاجات هذوما، لكن نشوفوا لي لو جو دومبر، لو جو دو لوميير هو اللي يعطي معناتها لي فوليوم، لي كولور، لي تانت، لي نيوانس، كلهم يشاركوا باش يمت اون فالور الحاجه المزيانه. شوفوا انتم مثلا في لي وان مان شو، جينيرالمون لا سين elle est complètement noire. La scène et la salle et la lumière, elle est juste focus sur la personne qui performe, et ça fait juste, ça magnifie, ça sublime quelle part de lumière هذيك، على خاطر لو كان مش الزون دومبر نتاعنا la lumière ما تظهرش. Sur ce, je vous dis merci d'être là au rendez-vous depuis quelques jours. اليوم باش نزابي سؤال السادس، على خاطر اليوم نهار السادس وانا البارح عطيتكم سؤال الخامس والسادس، هكاك نخلي لكم اكثر وقت تخموا في الحاجات، في لي كيستيون اللي اقترحتهم عليكم. سامحوني طولت عليكم، اكثر من ساعه قعدنا، تخمرت حتى انا. نحبكم الكل. Je vous dis bonne journée, bonne santé. ربي مع بلادنا وربي معنا الكل، وإن شاء الله الطبيعة قاعدة تاخذ في نفس باش كي نرجعوا لها تكون عطاتنا اون شانس باش نتعاملوا معاها بطريقة جديدة، بطريقة خير تحترمها، وباش هي تحترمنا، وسورتو باش نجموا نخليو المجال ودي ريسورس باهين وانتاكت للي جينيراسيون اللي جايين. نحبكم الكل برشا، et je vous dis inchallah à demain. Merci. Et surtout n'hésitez pas donc à partager et à taguer vos amis si c'est si كان تعرفوا عباد اللي peuvent être intéressés.
أنا نكمل معاكم إن شاء الله حتى لآخر الconfinement. Et ben moi aussi je vous aime très très fort. Je vous remercie d'être là et je vous dis à demain. Allez, bye bye.